حبيبي شو حابة تقولنا؟ عن أبو عمار لما هو فكوا الحصان، لما إجوا قبل ما يموت حطوا له اليهود سم في أكله وبعدين مات. برافو عليك، هاي معلومة مهمة كتير كتير. أبو عمار مات مسموم، صحيح، حطوا له سم بالأكل فاستشهد. برافو عليك، شطور شطور صديقي عدنان.